اولا. اما المخزن، بدات المشاكل مع المغرب في 57، كلها مبنية على طموحات ترابيه. علال الفاسي هو اللي يطلق الاول النار على الثورة الجزائريه، قال احنا نعاونوكم بشرط تسلمونا. دار خطاب كبير في ايموزار، ولحقه واحد اخر، خطاب اخر في فيڨيڨ 57، قال اذا كان الجزائر يحبوا باش نعاونوهم، اقل ما يعملوا هو يرجعوا لنا الاراضي، يسمحوا لنا ناخذوا الاراضي نتاعنا المغصوبه. يعني وهو يذكر، قال لك حدود المغرب من Saint-Louis du Sénégal حتى السعيديه، يعني يدخل فيها بشار وتندوف وادرار وموريتانيا وغيرها بالنية نتاعنا. ما جاوبوش في ذاك الوقت باش ما يعكروش الجو هكذا، ولكن فك يعني في الرد نتاعهم في مؤتمر طنجة قال ما تنساوش، اذا راكم مستقلين انتوما، اذا تعاونونا بشي بالمزيه مزيه، ما تنساوش باللي المزية جابتها لكم الجزائر. اذا انتم تحررتوا في 56 بفضل الكفاح نتاع الجزائر في داخل التراب الجزائري.